السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي. النهاردة إن شاء الله هنحل مع بعض مجموعة من الأسئلة على الجغرافيا. معانا امتحان مكون من 30 سؤال مهمين جدا، لازم نفهمهم كويس. فعشان كده أنا عايز الناس تبقى قاعدة معايا مصحصحة. هنعرف بنختار الإجابات ليه، مش هنعرف الإجابة بس، هنعرف بنختار الإجابة ليه. عشان كده عملت لكم الفيديو النهاردة، ونركز مع بعض ونسيبنا من القعدة اللي احنا قعدناها ونسينا كل حاجة. عايزين الناس ترجع تاني علشان في امتحان ان شاء الله، ربنا يوفق الجميع. ويلا بينا على الاسئلة اللي موجودة معانا النهاردة. وقبل ما نخش على الاسئلة اللي موجودة معانا النهاردة، احنا طبعا علشان نشوف المراجعات والامتحانات اللي موجودة على القناة عندي زي ما احنا شايفين كده في القناة، هتخش طبعا من القناة، هتخش على قوائم التشغيل. تمام؟ انت كطالب في اولى ثانوي هتخش على قائمة تشغيل اولى ثانوي، الصف الاول الثانوي اهو تحت اهو، اولى ثانوي. تمام؟ هتخش عليها كده هون، هتلاقي كل الفيديوهات اللي موجودة على اولى ثانوي. طبعا ده القديم، كل ما هتنزل تحت هتلاقي الفيديوهات الجديدة زي ما احنا شايفين. كل دي اولى ثانوي، كل ده سنة اولى ثانوي يا شباب، تاريخ وجغرافيا. عشان اللي بيتابع معانا تاريخ ما يفكرش ان مفيش جغرافيا، او بيتابع معانا جغرافيا يفكر ان مفيش تاريخ. لا، تاريخ وجغرافيا. الامتحانات والمراجعات وشروح الدروسات وامتحان الامتحان كتاب الامتحان، كل ده موجود على القناة. تمام يا شباب؟ يلا نسيبنا بقى من الجزء ده ويلا بينا على الامتحان او الاسئلة اللي معانا النهارده. ورجعنا تاني لمجموعة الأسئلة اللي موجودة معانا النهاردة يا شباب. وطبعا قبل ما نخش ونحل الأسئلة اللي معانا، برجو من الجميع لو مش مشترك في القناة اشترك في القناة وفعل زرار الجرس واعمل إعجاب للفيديو عشان هتستفاد جامد الفيديو ده النهاردة. يلا بينا على السؤال الأولاني. السؤال الأولاني بيقول: ترتبط مرتفعات مصر بتكوينات الزمن نقط. ترتبط مرتفعات مصر، هو هنا جايب لك السؤال عام وشامل، مرتفعات مصر كلها بترتبط للزمن نقط. طبعا هتبقى الزمن الاركي، الزمن الايه الاركي، لان في الزمن الاركي هتيجي تفتح الكتاب هتلاقي في جبال البحر الاحمر، في جبل العوينات، في جبال جنوب سيناء، ودي تعتبر كلها جبال مصر كلها. يبقى بترتبط مرتفعات مصر او جبال البحر الاحمر، جبل العوينات، جبال جنوب سيناء، انهي زمن؟ على طول زمن اركي، الزمن الايه الاركي. السؤال الثاني: يقترب خط طول 23 شرقا من حدود مصر نقط. 23 شرقا. تمام؟ في ناس طلبت ان احنا نوضح جزئية خطوط الطول ودوائر العرض دي، فهنا جايب لك سؤال لخطوط الطول و23 شرقا. طيب مصر بتبتدي من كام لكام؟ من 25 شرقا لحد 37 شرقا. طيب بداية مصر 25 دي حدود مصر الغربية، يبقى 23 قبلها بخطين، يعني بالقرب من حدود مصر الغربية. يعني احنا لو هنرسم الخريطه دلوقتي واجيب لك الخريطه دلوقتي قدامك، هتلاقي مصر دلوقتي زي ما احنا شايفين، هتلاقيها من زي ما احنا شايفين كده من 25 شرقا، ده خط 25 شرقا لحد 37 شرقا. تمام؟ طيب 23 ده هيبقى فين؟ هيبقى قبل 25 شرقا، يعني 23 قبل بخطين، يعني بالقرب من حدود مصر الغربيه، من حدود مصر الايه الغربيه. السؤال رقم 3: تكونت الرؤوس الارضيه على البحر الاحمر بسبب نقط. رؤوس أرضية على ساحل البحر الأحمر، يبقى على طول بسبب إيه يا شباب؟ على طول تعرية بحرية، تعرية بحرية. السؤال رقم 4: مشكلة الإعالة وحلولها تهتم بهذا المجال جغرافيا نقط. مشكلة الإعالة، طب احنا قلنا الإعالة دي ضمن أنهي اختصاصات؟ على طول هتبقى جغرافيا السكان أو الجغرافيا السكانية، وأنا وضحت لكم الكلام ده في فيديو خاص قلته ونزلته على القناة من فترة، من اسبوع تقريبا. وضحت لكم جغرافيا السكان بتتكلم عن السكان، عددهم، توزيعهم، مشاكلهم، الإعالة، هجرة السكان داخلية خارجية. يبقى كل ده خاص كده بجغرافيا السكان. يبقى نسبة الإعالة، وبرضه للي مش عارف يعني ايه كلمة إعالة أنا أقول لك يعني ايه إعالة. الإعالة هي إنفاق فرد على مجموعة أفراد لا يعملون، يعني فرد شغال بينفق على مجموعة أفراد في الأسرة لا يعملون. اللي بيدرس الكلام ده جغرافيا السكان. طيب السؤال رقم 5: نبات لا يمكن تواجده في واحد سيوة. نبات مش موجود في واحد سيوة. طيب نشوف واحد سيوة موجودة فين؟ موجودة في الصحراء الغربية.
في الصحراء الغربية. طيب نيجي نشوف ايه النبات اللي مش موجود في الصحراء الغربية، التين ولا الصنط ولا المنجروف ولا النخيل؟ طبعا هيبقى المنجروف هو الحاجة الوحيدة اللي مش موجودة في الصحراء الغربية، فعشان كده مستحيل يكون موجود في الصحراء الغربية او في واحد سيوة. المنجروف ده ممكن نلاقيه في سيناء، ممكن نلاقيه في الصحراء الشرقية، اما ما هوش موجود في الصحراء الغربية، وبالتالي مش موجود في واحد سيوة. السؤال رقم 6، أقرب المدن التي تتأثر أولا بمنخفضات فصل الربيع. أقرب المدن، ركز في السؤال ده في منتهى الأهمية. أقرب المدن التي تتأثر أولا بمنخفضات فصل الربيع. فصل الربيع المنخفضات بتاعته بتيجي منين؟ شرحنا النقطة دي قبل كده، بتيجي من الغرب إلى الشرق. يعني أنت خلي بالك كده، حط خريطة مصر هتلاقيها جاية من الغرب إلى الشرق، يعني جاية من ناحية السلوم لحد شرق مصر. يعني اول المدن اللي بتقابل المنخفضات اللي بتيجي فصل الربيع هي المدن اللي في جهة الغرب، وانت رايح بقى ناحية جهة الشرق. فهنيجي نختار اكتر مدينة في الاربعة جهة الغرب. فانت مثلا عندك القاهرة ولا الاسكندرية ولا العريش ولا الغردقة؟ طبعا هتبقى مدينة الاسكندرية اكتر مدينة في جهة الغرب، وبعد كده هتلاقي الاسكندرية، بعدها القاهرة، وبعد كده هتلاقي الغردقة، وبعدين العريش. تمام. طيب نيجي لسؤال رقم 7، يرتبط تواجد مواد البناء بالزمن نقط. مواد البناء ترتبط بزمانين اتنين يا شباب مهمين جدا ولازم تعرفهم كويس، الاركي والاول ولا الاول والثاني ولا الرابع والثاني ولا الاركي والثالث؟ طبعا هتبقى الاركي والثالث. طيب ليه؟ لان زمن الاركي يوجد فيه الجرانيت والبازلت والرخام، ودي مواد بناء، ادي الاركي، ادي رقم 1. طب الثالث فيه ايه؟ الحجر الرملي، الحجر الجيري، الحجر الايه؟ الجيري. مش احنا خدنا الحجر الجيري من مميزات الزمن الثالث؟ والحجر الجيري ده بيستخرجوا منه الايه، او بيصنعوا منه الاسمنت والجبس اللي بيستخدم في البناء. يبقى عندنا زمن اركي مرتبط بمواد البناء، وزمن ثالث برضه مرتبط بمواد البناء. السؤال رقم 8، ترتبط الزراعة في الصحاري بمصر بالزمن نقط. الزراعة في صحاري مصر، خلي بالك عشان في ناس بتتلخبط في السؤال ده. ليه؟ احنا لما بنقول الزراعة بترتبط ترتبط الزراعة في الصحراء او في الواحات، الكلام ده يبقى الزمن ايه يا شباب؟ كلنا حافظينه، الزمن الثاني. الزمن الايه؟ الثاني. وفي ناس بتكتب لي في التعليقات هو مش الزمن الرابع؟ قلنا ده المرتبط بالزراعة. اقول لك انا الزمن الرابع مرتبط بالزراعة في مصر كلها، او في وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم. يعني ترتبط الزراعة في وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم بالزمن الرابع، الزمن الرابع. اما الزراعة مرتبطة في الواحات او في الصحراء بالزمن الثاني. ليه؟ لان الزمن الثاني في الحجر الرملي النوبي اللي هي خزانات المياه الجوفية اللي موجودة في الواحات. فقيام الزراعة في الواحات مرتبط بالمياه الجوفية اللي هي اصلا بترجع للزمن الثاني، الحجر الرملي النوبي. الكلام ده لو قلنا في الواحات او في الصحراء. طب اما لو قال لك بقى بشكل عام في مصر كلها، يبقى الزمن الرابع، او في وادي النيل ودلتا منخفض الفيوم الزمن رابع. ليه؟ لان الزمن الرابع في اساسا تكوينات الطينيه بتاعت الزمن الرابع اللي هو وادي النيل ودلتا منخفض الفيوم وطمن النيل وهكذا. تمام. يبقى عندنا زمنين مرتبطين بالزراعه، زمن تاني في الواحات والصحراء، زمن رابع مصر كلها خصوصا وادي النيل ودلتا ومنخفض الفيوم. السؤال رقم 9، يمكن تحديد مكان مدرستك على الخريطة من خلال نقط. يعني انت عشان تحدد مكان المدرسة اللي انت فيها او المنزل بتاعك، تمام، يعني كده بحدد ايه؟ مكان. هنا بحدد ايه؟ مكان. ده بيبقى من خلال ايه؟ مفتاح خريطة ولا مقياس رسم ولا احداثيات ولا اتجاه الشمال؟ طبعا هتبقى احداثيات الخريطة. واحنا اتفقنا ان احداثيات الخريطة بتحدد لنا حاجتين، المكان على سطح الارض وفرق الزمن او تحديد الزمن على الخريطة او على الارض. يبقى حدد زمن يبقى احداثيات الخريطة، بحدد مكان احداثيات الخريطة. السؤال رقم 10، اخر مدينة تشرق عليها الشمس في مصر مدينة نقط. اخر مدينة، اخر مدينة، خلي بالك مش اول مدينة. لو اول مدينة هتبقى مدينة حلايب. طيب لو اخر مدينة هتبقى اخر مدينة بقى في جهة الغرب اللي هي مدينة السلوم، مدينة الايه؟ السلوم. وخلي بالك لما اقول لك مدينة حلايب اول مدينة بتشرق عليها الشمس، وهي اول مدينة برضو تغرب عنها الشمس. اكتب الجملة دي معايا، اول مدينة تشرق عليها الشمس حلايب، اول مدينة تشرق عليها الشمس حلايب، واول مدينة تغرب عنها الشمس برضو حلايب. ده طبيعي يعني. طب السلوم اخر مدينة تشرق عليها الشمس وهي اخر مدينة بتغرب عنها الشمس. تمام. يبقى ده بالنسبة لرقم 10.
تتشابه هضبة مرمريكا وهضبة المعازة في نقط. هضبة مرمريكا في الصحراء الغربية اللي هي زمن ثالث، تمام، وهضبة المعازة صحراء شرقية بس زمن ثالث برضه. طب هنا بقول لك تتشابه، يبقى هيتشابهوا في ايه؟ في انهم من تكوينات الزمن الرابع؟ لا، احنا لسه قايلين الاثنين زمن ثالث. ولا وجود ميه جوفيه؟ لا طبعا، الاثنين ما فيهاش تكوينات حجر نوبي، دي تكوينات حجر جيري، تمام. طب تكوينات زمن ثالث؟ ايوه تكوينات زمن ثالث. اراضي صالحه للزراعه؟ مرمريكا غير صالحه للزراعه عشان ارض صخريه، تمام. يبقى الاثنين تكوينات زمن ثالث. السؤال رقم 12، اهم مكونات نظم المعلومات الجغرافيه، والسؤال ده جالكم في الامتحان التجريبي. ايه اهم مكونات نظم المعلومات الجغرافيه؟ احنا خدنا 4 حاجات في نظم المعلومات الجغرافيه. خدنا الخرائط ومرئيات فضائيه واجهزه وعنصر بشري واجهزه البرامج. طبعا العنصر البشري ده رقم 1، ده اهم حاجه. ويمكن احنا خدنا في التاريخ برضه، وبنيجي نقول ايه اهم حاجه في اهم عامل من قيام الحضاره المصريه؟ هو كفاح الانسان. انا عايزكم تقيسوا بالمقياس ده كده، اهم حاجه في قيام الحضاره الانسان. كذلك ايضا اهم عامل في عوامل نظم المعلومات الجغرافيه وجود الاجهزه والمعلومات دي كلها، لا ده الانسان، العنصر البشري هو اهم حاجه. لولا لما فيش اي علم ولا تكنولوجيا ولا اي حاجه من ده، لان الانسان هو اللي اخترع المعلومات والتكنولوجيا وهو اللي جاب المعلومات والكلام ده كله. السؤال رقم 13، يفصل بين النطاق الجبلي والهضبي في سيناء ظاهره تكونت بسبب نقط. بالنطاق الجبلي والهضبي في سيناء، ايه النطاق الجبلي في سيناء؟ نركز مع بعض كده ونفتكر، اللي هو المثلث الجبلي اللي هو في جنوب سيناء. طيب وايه ظاهره المنطقه الهضبيه اللي هي هضبه تيه والعجمه، تمام. يفصل ما بينهم ايه؟ وادي فيران. وادي فيران ده وادي تكون بفعل ايه يا شباب؟ بفعل الامطار. بفعل الايه؟ الامطار. وادي ميه بفعل الامطار تكون، زي الاوديه الجافه، وادي جاف. سؤال رقم 14، حدود مصر الشرقيه الطبيعيه يرجع تكوينها للزمن نوع. حدود مصر الشرقيه الطبيعيه، ايه حدود مصر الشرقيه الطبيعيه؟ اللي هي البحر الاحمر، مش جبال البحر الاحمر، خلي بالك، البحر الاحمر. احنا بنتكلم على الحدود، يبقى البحر الاحمر حدود مصر الشرقيه الطبيعيه. طيب يرجع تكوينها للزمن نقط. احنا قلنا البحر الاحمر تكون في الزمن الكام؟ الزمن الثالث. الزمن الايه؟ الثالث. ليه؟ لان احنا قلنا انفصل مصر عن شبه الجزيره العربيه في عصر الألجوسين في الزمن الثالث، تمام. طيب سؤال رقم 15، يتسم شهر يناير في مدينه الاسكندريه بنقط. شهر يناير ايه اللي هو شهر واحد؟ يتسم بايه في مدينه الاسكندريه؟ بسقوط امطار، ولا ارتفاع في درجه الحراره، ولا انخفاض في الرطوبه، ولا سقوط في الجليد؟ طبعا هتبقى سقوط الامطار، لان شهر يناير فصل الشتاء، وفي الاسكندريه بالذات اغزر اماكن مصر مطرا. اغزر اماكن مصر ايه؟ مطرا، مدينه الاسكندريه وخصوصا فصل الشتاء. سؤال رقم 16، تتعامد الشمس في فصل الشتاء الجنوبي على نقط. فصل الشتاء الجنوبي لما يبقى في جنوب في نصف الكرة الجنوبي، تمام، ركز معايا كده وخلي بالك من المعلومة دي، بيبقى في صيف في نصف الكرة الشمالي. هنا بقول لك تتعامد الشمس في الشتاء الجنوبي. شتاء جنوبي يبقى في صيف عندي شمالي، تمام، احنا في نصف الكرة الشمالي، هناك شتاء يبقى عندنا صيف. طيب تتعامد الشمس على ايه فصل الصيف عندنا؟ على مدار السرطان، على مدار الايه؟ السرطان. يبقى هنا تتعامد الشمس على الفصل الشتائي الجنوبي في على مدار السرطان. ليه؟ مدار السرطان في نصف الكرة الشمالي، فنصف الكرة الجنوبي بيبقى ساقعة، بيبقى بسبب بعد الشمس عن نصف الكرة الجنوبي. مدار السرطان في نصف الكرة الشمالي. نيجي للسؤال رقم 17، تعد مصر احد مسارات الطيور المهاجرة خاصة عندما تتعامد الشمس على الرأس. مصر بتعتبر من اهم مسارات الطيور المهاجرة، ده طبعا عارفينها، في فصل ايه؟ في فصل الشتاء. في فصل الايه؟ الشتاء. طيب احنا امتى بيبقى عندنا شتاء؟ لما تتعامد الشمس على مدار، انا سامع الناس بتجاوب ايه، على مدار الجدي. تتعامد الشمس على مدار الجدي، يبقى عندنا احنا في نصف الكرة الشمالي شتاء، فبيعتبر مصر من مسارات الطيور المهاجرة، تمام. السؤال رقم 18، لمعرفة المسافة بين بيتك ومدرستك يمكن استخدام الخريطة من الخريطة نقط. لمعرفة المسافة ما بين المدرسة والبيت بتاعك بحتاج مسافة على الخريطة، يبقى أنا في الحالة دي بستخدم إيه من الخريطة؟ مفتاح الخريطة، ولا مقياس الرسم، ولا إحداثيات الخريطة، ولا مصدر الخريطة؟ طبعا هيبقى مقياس الرسم مش إحداثيات الخريطة. إحداثيات الخريطة لسه قايلينها بتحدد لي المكان، أنا بحدد مكان، تمام، مكان مدينة، مكان مدرسة،
مكان محافظة، اي مكان، اي حاجة. اما لو يقول لك تحديد المسافة ما بين مدينتين او مكانين، تحديد مسافة، يبقى مقياس الرسم. طيب يعني ايه مقياس الرسم عشان الناس اللي مش عارفة يعني ايه اصلا كلمة مقياس رسم؟ مقياس الرسم هو المسافة، هو بيحدد المسافة على الخريطة وما يقابلها على الطبيعة، ده بنسميه مقياس الرسم. تحديد المسافة على الخريطة وما يقابلها على الطبيعة بنسميه مقياس الايه الرسم. عشان كده بقول لك انا احدد مسافة ما بين مدينة ومدينة او نقطة ونقطة على الخريطة، يبقى انا بستخدم مقياس الرسم. بحدد مكان يبقى انا عايز احداثيات الخريطة، بحدد زمان يبقى انا عايز برضو احداثيات الايه الخريطة. نيجي للسؤال رقم 19. للتغيرات المناخية تأثير على انتاجية بعض المحاصيل مثل نقط. للتغيرات المناخية تأثير على بعض انتاجية المحاصيل، يبقى انا كده مش عايز تغيرات مناخية اللي هو إيه ذوبان الجليد والكلام ده وارتفاع منسوب الماء، لا مش عايز ده. هنا بيقول لك على المحاصيل الزراعية، يبقى انا هنا بتكلم في نقطة التبخر. تبخر كمية المية اللي في نهر النيل بسبب ارتفاع درجة الحرارة، بيتبخر كمية من نهر النيل، تمام، فبيقل عندي منسوب المية، مية الري بتقل، تمام. يبقى انا هنا هقلل من انتاج ايه؟ هقلل من انتاج المحاصيل اللي بتحتاج ميه كتير. ايه اكتر محصول ومشهور وكلنا عارفينه بيحتاج ميه كتير في الزراعه؟ هو محصول الارز. محصول الايه؟ الارز. يبقى للتغيرات المناخيه تاثير على انتاجيه بعض المحاصيل، هتاثر على انهي محاصيل؟ على المحاصيل اللي بتحتاج ميه كتير. ليه؟ انا عشان لما يبقى عندي نقص في الميه الري بعمل ايه؟ بنتج المحاصيل اللي بتحتاج ميه قليله، والمحاصيل اللي بتحتاج ميه كتير بقلل من زراعتها. يبقى انا هقلل من انتاج الارز لانه بيحتاج ميه كتير عشان هيبقى عندي تبخر. تمام. رقم 20 يا شباب. تنمو اشجار التين والزيتون في نقط. اشجار التين والزيتون بتنمو فين؟ احنا خدناها دي في الصحراء الايه؟ في الصحراء الغربيه. طيب انا عندي هنا ايه؟ شمال الدلتا ولا الصحراء الشرقيه ولا الواحات ولا شمال سيناء؟ طبعا هتبقى الواحات. ليه؟ لان الواحات هي اللي موجوده في الصحراء الغربيه، مفيش واحات في مصر غير في الصحراء الغربيه. الواحات الخمس: سيوه والدخله والخارجه والبحريه والفرافره، هم الخمس بحيرات الواحات الوحيدين اللي في مصر كلها موجودين في صحراء واحده، الصحراء الغربيه. وطبعا التين والزيتون في الصحراء الغربيه، يبقى بنختار الواحات. رقم 21. اذا اردت الخروج من مصر الى شمال افريقيا فانك تمر بمدينه نقط. لو انت بتخرج من مصر بس رايح فين بقى؟ شمال افريقيا. طبعا شمال افريقيا زي ليبيا والجزائر وتونس وكده، والمغرب. طيب هتخرج من مدينه، تمر بمدينه نقط، العريش ولا حلايب ولا رفح ولا السلوم؟ طبعا هتبقى مدينه السلوم. ليه؟ لان حدود مصر من جهه الغرب اللي هي ناحيه شمال افريقيا، فما يجيلكش يقول لك الشمال فتقول عايز مدينه في الشمال. هي مش شرط الشمال، انا عايز مدينه اخرج من مصر الى شمال افريقيا. انا لازم ابقى عارف يعني ايه شمال افريقيا. شمال افريقيا اللي هي ليبيا اللي جنبنا، وجنب ليبيا الجزائر، وجنب الجزائر تونس، وهكذا. يبقى انا بخرج من انهي ناحيه؟ بخرج من ناحيه الغرب، يعني من ناحيه السلوم. نيجي للسؤال رقم 22. اذا اختفت تكوينات الزمن الرابع من مصر فاننا نتوقع نقط. لو تكوينات الزمن الرابع دي مش موجوده، ايه اللي ممكن نتوقعه؟ اختفاء رواسب الفحم ولا ندرة الفوسفات ولا صعوبة الحصول على الذهب ولا صعوبة قيام الزراعة في الوادي؟ طبعا هتبقى صعوبة قيام الزراعة في الوادي. ليه؟ احنا لسه قايلين ان الزراعة في وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم مرتبطة بالزمن الرابع. لو مش موجود الزمن الرابع عندنا او مصر ما مرتش بالزمن الرابع، مش هيبقى عندنا زراعة في وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم. تمام؟ السؤال اللي بعده. من الظاهرات التضاريسية التي تكونت شمال شرق مصر بفعل الالتواءات. ظاهرات تضاريسية تكونت بفعل الالتواءات ولكن موجودة فين؟ في شمال شرق مصر. تمام؟ طيب ايه اللي اتكون بسبب الالتواءات في شمال شرق مصر؟ هل هو جبل المغارة ولا شاب ولا العوينات ولا قبو البحرية؟ طبعا هتبقى جبل العوينات. جبل العوينات وجبل الحلال الاتنين قباب تكونت نتيجة للالتواءات او حركات الضغط الجانبية زي قبو البحرية كده، ولكن قبو البحرية مش في شمال شرق مصر، تمام، في الصحراء الغربية. اما جبل المغارة وممكن يقول لك جبل الحلال الاتنين موجودين في شمال شرق مصر في شمال سيناء. في شمال ايه؟ سيناء. ده تكون نتيجة التواءات. السؤال رقم 24. مصر هبة النيل الازرق يمكن تطبيق المقولة على مصر منذ بداية الزمن ايه؟ مصر هبة النيل الازرق، احنا قلنا مصر الاول في عصر الميوسين كان نهر النيل في مصر بس. كان نهر النيل فين؟ في مصر بس. فهنا بقول لك مصر هبة النيل الازرق،
يبقى هو عايز هنا مصر ارتبطت بقى بالنيل الازرق اللي هي الروافد الثانيه امتى؟ منذ بدايه عصر ايه يا شباب؟ طبعا هيبقى عصر البلايستوسين. عصر البلايستوسين وموجود في الكتاب بيقول لك بدأ نهر النيل يظهر في عصر البلايستوسين، في قصدي يظهر في مصر بس في نهايه عصر الميوسين في مصر بس، وبدأ يرتبط بالمنابع بتاعته في اول عصر البلايستوسين. يبقى في بدايه عصر البلايستوسين اتصل بنهر النيل الازرق. السؤال رقم 25 في ضوء دراستك يؤذن الفجر اولا في مدينه نقط في مصر. انهي مدينه بيؤذن فيها الفجر الاول؟ يبقى انا عشان افكر ما توهش افكر على اساس ايه؟ طيب الاذان بيأذن الاول في الشرق ولا في غرب الكره الارضيه؟ الاذان بيأذن في الشرق، واخدينها في اولى اعدادي، شرق الكره الارضيه. يبقى انا عايز اكتر مدينه في جهه الشرق بيأذن فيها الاذان الاول. طيب هل هي العريش ولا رفح ولا القاهره ولا السلوم؟ اكتر مدينه في جهه الشرق طبعا هتبقى مدينه ايه؟ رفح، اكتر مدينه في الشرق. يبقى يؤذن الفجر اولا في اكتر مدينه جهه الشرق، لان الزمن في الشرق يسبق الزمن في الغرب. يبقى انا كده اختار مدينه رفح. مدينه ايه؟ رفح. سؤال رقم 26 يختلف ساحل الدلتا عن ساحل البحر الاحمر في ايه؟ ساحل الدلتا عارفينه وساحل البحر الاحمر برضو عارفينه. هتفتح الكتاب وتشوف ايه اللي مش موجود في الاتنين. وجود رؤوس ارضيه، الاتنين فيهم رؤوس ارضيه، تمام؟ ده في رأس بناس وده في رأس البرولوس ورأس رشيد ودمياط. طيب وجود خلجان، في خليج ابو قير في الدلتا وفي خليج السويس موجود في البحر الاحمر. طيب وجود بحيرات، لا في هنا بحيرات في شمال الدلتا بس ما فيش بحيرات في ساحل البحر الاحمر. طب سبب التكوين، الاتنين تعريه بحريه والاتنين تكونوا في زمن رابع، يبقى الاتنين متشابهين في التكوين. يبقى اللي بيختلفوا في وجود بحيرات. ليه ساحل البحر الاحمر ما فيهوش بحيرات اما ساحل الدلتا في بحيرات؟ السؤال رقم 27 تتوقع اي فروع الجغرافيا تهتم بالنظام الانتخابي للدول؟ اي فرع من فروع الجغرافيا تهتم بالنظام الانتخابي. طيب الانتخاب ده ايه؟ سياسه، يبقى على طول جغرافيا السياسيه. جغرافيا ايه؟ السياسيه. اي حاجه مرتبطه بالسياسه زي مثلا انتخابات مجلس الشعب، انتخابات مجلس الشورى، انتخابات دستور، يعني استفتاء على دستور مثلا او وضع الدستور في الدوله، ده نظام سياسي. علاقات سياسيه ما بين الدول، دي جغرافيا سياسيه على طول. تاثير العوامل مقومات الدوله الطبيعيه والبشريه على قوه الدوله، دي سياسيه. تمام. نيجي للسؤال رقم 28 وجود بحر الرمال العظيم يدل على وجود ايه؟ ان في بحر رمال عظيم عندنا في مصر، ده بيدل على وجود ايه في المنطقه دي؟ عمليات نحت ولا ارساب ولا التواءات ولا انكسارات؟ طبعا هتبقى عمليات ارساب. طب ما هو نحت وارساب، ليه بنقول ارساب؟ اقول لك انا نقطه وخلي بالك واكتب ورايا، تمام؟ يعني ايه الفرق بقى بين نحت ولا ارساب؟ ايه الفرق في الجمله دي؟ بحر الرمال العظيم نتيجه لارساب الرمال في المكان ده اتكون كميه كبيره وهائله من الرمال الناعمه، تمام؟ يعني ايه ارساب؟ يعني الرياح لما بيحمل المفتتات بيرسبها، يعني بينزلها في مكان. فشيء طبيعي لما يكون في بحر من الرمال يبقى ده المكان ده اللي حصل فيه ارساب، مش في نحت، حصل فيه ارساب. طب امال ايه النحت ده يا استاذ؟ اقول لك النحت ده المكان اللي جا منه، اللي هو بيتكون فيه المنخفضات زي الواحات ومنخفض القطاره وسيوه والداخله والخارجه والبحريه والفرافره، دي كلها نتيجه نحت. يبقى لو قال لك منخفض، اي منخفض في مصر او اي واحه تكون يعني نتيجه نحت. اما اي تكوين رملي زي غردة ابو المحاريق او بحر الرمال العظيم ده تكون نتيجه ارساب. يبقى في فرق ما بين النحت والارساب. يبقى نحت بيكون منخفضات، ارساب بيكون كثبان رمليه. خلي بالك من الجمله دي وحطها حلقه كده في ودانك عشان امتحانات ربنا يوفقكم ان شاء الله. السؤال رقم 29 الحدود الجنوبيه الغربيه لمصر يشترك فيها كل من ما عدا الحدود الجنوبيه الغربيه. ركز كده، الحدود الجنوبيه الغربيه اللي هي عند جبل العوينات، تمام؟ بيشترك فيها مصر وليبيا والسودان وفلسطين. طبعا لا، طبعا فلسطين مش تبعنا خالص. هي مصر ليبيا معانا، السودان معانا في جنوب غرب، ولكن فلسطين في شمال شرق، تمام؟ خلي بالك من نقطه زي دي. سؤال ال 30 بقى واخر سؤال بقى معانا يا شباب ونركز فيه. من الاوديه الجافه قليله الانحدار، من الاوديه الجافه قليله الانحدار. احنا قلنا ان البحر الاحمر، واقولها للمره المليون، في اوديه جافه جهه شرقه وغربه. طيب اللي جهه شرقه رايحه ناحيه البحر الاحمر، انا بقول جبال البحر الاحمر، ما بقولش البحر الاحمر، جبال البحر الاحمر فيها اوديه جافه، اوديه جهه الشرق واوديه جهه الغرب، تمام؟ الاوديه اللي رايحه ناحيه الشرق رايحه ناحيه البحر الاحمر، دي اوديه شديده الانحدار والميه بتاعتها سريعه الجريان وقصيره،
وقصيرة، عشان صغيرة تلاقيها شديدة الانحدار وميتها سريعة الجريان، عشان كده بتبقى شديدة الخطورة. دي انهي مية؟ الاودية اللي رايحة ناحية البحر الاحمر زي وادي حضين ووادي علم ووادي الجمال، تمام. اما الاودية اللي رايحة ناحية الغرب، غرب الجبال يعني جبال البحر الاحمر، يعني رايحة ناحية وادي النيل، الاودية دي طويلة فبالتالي قليلة الانحدار والمية بتاعتها مش سريعة الجريان، تمام. زي وادي العلاقي ووادي قنا ووادي الاسيوطي، تمام يا شباب. يبقى انا كده وضحت النقطة دي، اظن وضحت كده. حاليا 30 سؤال، 30 سؤال نفهمهم كويس، مش شرط ان احنا نعرف الاجابة، نعرف جبنا الاجابة ازاي وليه، تمام. فعشان كده بتمنى من الجميع اللي قاعد بيتفرج معايا على الفيديو ركز معايا في الفيديو ويعيده مره واثنين وثلاثه، الناس تركز وتذاكر ونسيبنا من النوم اللي احنا نمناه الفتره اللي فاتت دي، عشان ان شاء الله ربنا يصلح حال البلد وهيبقى في امتحانات اكيد ان شاء الله، يعني كل التوقعات يعني بتقول كده، ونجهز نفسنا للامتحان. واي حاجه مش فاهمينها اكتبوها لي تحت في التعليقات، اني معاكم وهرد عليكم، وانشروا بقى الفيديو لزمايلكم. بس ما تنسوش اللي مش مشترك في القناه يبدا يشترك ويفعل زرار الجرس اهم حاجه، ويعمل اعجاب للفيديو اهم حاجه يا شباب. بتمنى من الجميع ما يقفلش الا لما يعمل اعجاب، اقل حاجه تقدمها لنا الاعجاب للفيديو، تمام يا شباب. وتمنياتي لكم كلكم بالنجاح والتوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.